عليكم الاخوان، معكم ايمن وهذه هي الاطلاله ديال هذا النهار. وانا نور، كي جيتك اخيتي؟ ملي كنلبس الجلابه كنتقلب عليك. جيتي تبارك الله على مزيناتك. وهذا النهار مشينا عند العائله، عرضوا علينا وبقينا تنحشيو في حنا، كنا ما نقول لكمش، راه الماكلة الماكلة الماكله. ايمن جات حداه واحد الدجاجة وما بغى يخلي ليا والو، ضرب الفخذ الاول والفخذ الثاني. قلت له اخويا هذه هي العراضه. ايوا شنو ضروري حطوا لينا السف، واش غادي نقول لكم. وهربت عليا نور، واش شوية بغات تاخذ ليا الطبسيل، محشومه عليك. وبان ليا كيدير المعلقة كبيرة والمعلقه الثانيه، وانا نشد الطبسيل وقلت هذا ديالي، يلاه يلاه. والعيالات هما هادو، اي حاجة لقاوها تيبغيو يديوها، الله يهديهم علينا. اما هاد الرجال ما كيساليوش، حاضين غير الماكله. هي جبت ليها الحلاوه، عارفه كتموت على هاد البلاطو ديال maison البركه. ايوا درت عليه شوية الشيكي في الاول، ومن بعد ملي عرفتو البركة وانا نعطيه الطبسيل، ما بغاش يمشي بحاله، وانا نقول ليه بعد مني بعد مني. ايوا صافي هو يطير وتخلع، وانا لالا نبدا نتلدد عليك في البلاطو، وكنقول اش غنهز، واش التمرة ولا ال noix de pécan ولا المونغا، وانا نبدا نحلم. وانا هنايا عرفتها راها ناعسه، وانا جبت ليها البلاطو وانا نقريط. وهنا غنخليوكم مع الحيحه والنشاط حتى شاط. الله.